السلام عليكم. جبنا لكم هاد الشقق للبيع في هاد العمارة اللي فيها 3 ديال الواجهات، كاينين في تجزئة الحسن الثاني في سكوما مراكش، وكاينين 3 ديال الشقق فقط للبيع. ال rez-de-chaussée اللي هي هادي، وال premier وال deuxième، وكذلك السطح اللي هو مشترك. فهاد الشقة ديال السفلي فالمساحة ديالها 71 متر مربع كما كتلاحظوا. شوفوا تبارك الله، 3 ديال التوجيهات كي قلنا. فيها هاد المطبخ، شوفوا المساحة ديالو والتجهيزات ديالو، مجهز بطريقة عصرية. لاحظوا معايا، هذه الغرفة الأولى، الغرفة الثانية. شوفوا تبارك الله الخدمة ديال الكابس في السقف، وفي كذلك الصباغة في الحيط. شوفوا تبارك الله، 2 ديال النوافذ بالالومنيوم مع protection ديالهم ب l'inox. فهاد الغرف هادو اولا هاد الشقق كي قلنا اللي كاينين 3 فقط في هاد العمارة هادي، كيتكونوا كي قلنا من 3 ديال الغرف وصالون ومطبخ مجهز وحمام اللي هو هذا بالدوش ديالو. نمشيو نشوفو دابا الشقة ديال ال premier. فبالنسبة للشقة ديال ال premier فهي مشابهة كذلك للشقة ديال ال deuxième، يعني ديال الطبقة الأولى بحال الطبقة الثانية. بالنسبة للمساحة ديال هادو ال premier وال deuxième هو 80 متر مربع. ونشوفو الأثمنة. فبالنسبة للشقة ديال ال rez-de-chaussée اللي هي السفلية، المساحة ديالها 71 متر والثمن ديالها 70 مليون. والشقة ديال ال premier وال deuxième المساحة ديالهم 80 متر مربع، وبالنسبة للثمن ديالهم هو 77 مليون. وهاد الشقق ديال ال premier وال deuxième حتى هما فيهم 3 ديال الغرف والصالون اللي هو هذا كبير، حمام مجهز ومطبخ كذلك مجهز، وفيهم البالكونات. النوافذ كي كتلاحظوا راه بالالومنيوم مع les rideaux électriques. وهذا هو المطبخ كبير تبارك الله، شوف قداش، وفيه جميع الاماكن المخصصة للاجهزة الالكترونية كما كتلاحظوا تبارك الله كبير. هذا هو الحمام. نتمنى ان هاد الشقق نالوا الاعجاب ديالكم. اتصلوا بنا على رقم الهاتف اللي كيبان لكم في الشاشة، والى فيديو قادم ان شاء الله.